بسم الله الرحمن الرحيم. محدثكم صبري زمزم، نائب مدير تحرير جريدة الأهرام. سوف ألقي على حضراتكم محاضرة بعنوان العقاد والتجديد في الشعر. ما من شاعر في تاريخ مصر الحديث والمعاصر أو شاعر عربي اتخذ قضية تجديد الشعر كقضية حياة على المستوى التنظيري النقدي أو المستوى الإبداعي مثلما فعل شاعرنا وناقدنا ومفكرنا العبقري عباس محمود العقاد. ولد العقاد في أسوان لأسرة مكافحة عام 1889. في ذلك العام الذي تصادف أن ولد فيه مجموعة كبيرة من عباقرة العالم الذين غيروا تاريخ البشرية في كل المجالات، في الأدب والسياسة والفنون والعلم. فمن بينهم على سبيل المثال لا الحصر في مصر طه حسين عميد الأدب العربي، وفي لبنان شاعر المهجر العظيم إيليا أبو ماضي، وفي أوروبا هتلر الزعيم الألماني، وفي أمريكا شارلي شابلن الممثل الكوميدي الشهير، وفي الهند الزعيم السياسي الشهير لال نهرو. وعندما شب العقاد عن الطوق كان شعر أحمد شوقي أكبر رموز مدرسة الإحياء والبعث الكلاسيكية يملأ الآفاق، فما إن ينظم قصيدة حتى تنتشر ويسير بها الركبان حتى تبلغ الآفاق. ولكن العقاد كان له نظرة مختلفة تماما، سواء لهذا الشعر أو لذلك الشاعر. أما عن الشعر فقد وصمه العقاد بأنه شعر قديم تقليدي لا يناسب العصر الذي يوجد فيه، بل هو غارق حتى أذنيه في عصور قديمة: العصر الجاهلي، العصر الأموي، العصر العباسي، وينهل مقلدا كبار الشعراء العظماء الذين كان شعرهم معبرا حين ذاك عن عصرهم بكل مفاهيمه وملابسه ووسائل انتقاله وأطلاله وجباله وصحاريه وإبله وخيله. أما شعر مدرسة الإحياء والبعث التي كان رائدها محمود سامي البارودي وقمتها أحمد شوقي فقد جاء مقلدا لا مجددا، يسير على خطى القدماء الخطوة بالخطوة، ويتقمص شخصية أولئك الشعراء دون أن يكشف عن شخصية الشعراء الجدد وملامح حياتهم ومفرداتها المختلفة. وكما يقول العقاد: لا ترى في شعرهم لون عيونهم. وكان العقاد في هذا الوقت لا يقوم بعمل سهل مرحب به، بل على العكس تماما، فقد كان يسير عكس اتجاه السير، فالكل يحتفي بهذا الشعر ويحتفل بأحمد شوقي وقد نصبوه أميرا للشعراء. ولكن العقاد أخذ على عاتقه على مدار 30 عاما مهمة إرساء قواعد نقدية جديدة غير معتادة، فكأنه كان ينحت في الصخر، فلاقى معارضة شديدة، ولكنه لينجح في مهمته كان عليه أن يدخل معركة شديدة مع قمة هذه المدرسة، وهو أمير الشعراء أحمد شوقي.
وقد بين عيوب هذه المدرسة من وجهة نظره مستشهدا بشعر شوقي الذي عده صنما للشعر لابد أن يحطم حتى لا يحتذي به الشعراء الجدد. فانصبت انتقاداته لهذا الشعر بنقاط كثيرة أهمها: أولا، التجديد هو أن يعبر شاعر عن نفسه بصدق. هذا هو مفهوم التجديد ببساطة من وجهة نظر العقاد. التجديد أن تكتب عن نفسك وتعبر عن نفسك. وشوقي لم يعبر عن نفسه بقدر ما قلد عظماء الشعراء السابقين كالمتنبي وابن زيدون وأبي تمام والبحتري وغيرهم، دون أن يخرج من معطفهم ودون أن يبرز في شعره ملمح واحد من ملامح شخصيته. النقطة الثانية: يرى العقاد أن الشعر الجيد هو شعر الشخصية، أي الشعر الذي يعكس شخصية الشاعر، أو الشعر الذي ترى فيه صورة الشاعر وتسمع فيها أنفاسه ودقات قلبه وترى من خلال كلماته لون عينيه. وهذا لم يتوافر في شعر هذه المدرسة، وعلى رأسهم أحمد شوقي. ثالثا، عاب العقاد على هذا الشعر التهلهل في القصيدة وعدم وجود وحدة موضوعية في القصيدة، بمعنى أن البيت هو وحدة القصيدة دون أن يكون للقصيدة ككل شيء يجمع أبياتها تحت عنوان واحد. فجريا وراء التقليد بدأ هؤلاء الشعراء شعرهم بالوقوف على الأطلال كما وقف عليها من قبل امرؤ القيس، أو وصف الخمر كما فعل عمرو بن كلثوم، أو المدح كما فعل زهير بن أبي سلمى. وبعد ذلك تطرقوا إلى الوصف ثم الرثاء ثم فتتوالى الموضوعات أو الأغراض كما كانوا يسمونها تلو الواحد تلو الآخر، فنجد القصيدة الواحدة تسير في طرق شتى. فبينما ذهب العقاد إلى إرساء مبدأ آخر في الشعر الجديد، وهو أن تكون القصيدة كلها تتكلم عن موضوع واحد من أول بيت إلى آخر بيت، بحيث يوضع لها عنوان دال على محتواها. رابعا، من العيوب التي أخذها العقاد على المدرسة التقليدية أو الكلاسيكية في الشعر ألفاظها القديمة التي كانت تعبر عن ثقافة الحياة ومفرداتها في وقتها، وهو ما لا يتوافر في عصره. فالشعراء في عصره كانوا يستخدمون ألفاظا بعيدة عن عصرهم، وما فيه من متغيرات على مستوى السلوك أو الثقافة أو الظروف الاجتماعية أو السياسية السائدة. ومن ثم طالب العقاد الشعراء باستخدام أدوات الحياة المستجدة والتعبير عن مفرداتها وقضاياها المطروحة، وإدخال المعجم المستخدم في الحياة في هذه الأشعار وفي هذه الأبيات. خامسا، دعا العقاد إلى التجديد في الموسيقى والأوزان عن طريق التنوع في القافية، بحيث تتنوع حروف الروي أو حروف القافية في الأبيات، وليس الالتزام بحرف واحد في القصيدة من أولها إلى آخرها.
ولم يكتفي العقاد بوضع هذه القواعد النقدية التنظيرية في كتابه الديوان، الذي حمل فكر وعنوان مدرسته النقدية، مما حملها من تجديد في بنية الشعر وأوزانه وألفاظه وصوره ووحدته العضوية والموضوعية، وذلك بمشاركة صديقه الشاعر إبراهيم عبد القادر المازني، وهو شريكه في مدرسة الديوان الشعرية. لم يتوقف عند هذا، بل أعطى نموذجا علميا وعمليا لما يجب أن يكون عليه الشعر من خلال شعره الرائع الذي ضمنه 10 دواوين، جعل في كل قصيدة منها تطبيقا لكل ما يريد أن يقوله أو كل ملامح التجديد التي ينشدها، فجعل من كل قصيدة نموذجا للتجديد الذهني، فجاء بموضوعات جديدة لم يتطرق إليها الشعراء القدماء، سواء على المستوى الإنساني الشخصي أو المستوى الاجتماعي العام أو المستوى الذي يعيش فيه الإنسان في بيت، في عمارة، في فيلا، في شارع على الطريقة العصرية. فلا بد أن يعبر الشاعر عن كل هذه المحدثات في حياته، بحيث تنعكس صورة الحياة حوله في شعره، ولا تكون تقليدا لأناس عاشوا قبله بأكثر من 1000 عام. فشرع السير حثيثا في شعر الشخصية الذي يعبر عن وجهة نظر الشاعر فقط، حتى ولو كان يخالف فيه كل الناس. وهكذا مضى العقاد، وهكذا سار خلفه شعراء يسمون بشعراء الديوان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.